خدنا الضغط الجوي وخدنا الرياح، وبيقولوا هنكمل الايه؟ المشوار. جميل. محدش عارف المطر بيتم ازاي؟ علي صوتك. مصدر ضوء زائد حرارة. الحرارة بتنزل على مسطحات المائية زي البحر مثلا. البحر بيتكون ماء زائد أملاح. لما الحرارة بتنزل على المية اللي احنا عارفين ان اسمها H2O اللي هي بتتكون كده، في روابط هيدروجينيه بتربط ما بين جزيئات الميه، ودي السبب اللي بتخلي الميه في حالته السائله. الحراره لما بتنزل بيحصل اول حاجه او كده مثلا تسخين وورم. التسخين لما بيحصل بتكسر الروابط الهيدروجينيه بين اجزاء الميه فبتتحول لبحار. كل جزيء ميه بيبقى لوحده مفيش روابط، والملح طبعا بالرص بتاعه. لما كنا عارفين القانون طبعا لما احنا بنرتفع من سطح الارض او سطح البحر 100 متر درجه الحراره بتقل 1 درجه مئويه. لما جزيئات البخار ترتفع درجه الحراره بتقل، الرياح وهي ماشيه بيبقى معاها ذرات غبار دي اسمها امواج. ذرات البخار دي بتتجمع حواليها اجزاء الميه. مع انخفاض درجه الحراره بترجع الروابط الهيدروجينيه تاني فبتكون جزيئات الماء، بس بتبقى لسه خفيفه مش تقيله، عشان كده لسه ما نزلتش. جزيئات ماء كتير بتتحد مع بعض الروابط الهيدروجينيه بتكون سحاب. السحابه بتمشي مع الرياح من الضغط المرتفع اللي فيه درجه حراره منخفضه للضغط المنخفض اللي فيه درجه حراره مرتفعه نسبيا عشان كده الدنيا بتشتي عندنا في مصر في الشتاء، بس احنا بنقول عندنا الدنيا بتبقى ساقعه، بس مثلا في اسبانيا او كده الدنيا بتبقى اسقع بكتير، فعشان كده الدنيا بتبقى عندنا حر شويه، درجه الحراره مرتفعه شويه. يعني السحابه طول ما هي ماشيه بتتشبع بالميه، كل ما بتشبع بالميه بتتقل، لما تتقل بيحصل تساقط. لما بيحصل تساقط الميه بتتجمع تكون نهر مثلا. عارف الميه بتتكون ازاي؟ عشان كده ربنا قال في القران ان جعلنا في الله كل شيء حي، عشان كده لازم نحافظ عليه. انت اختار حتى عايز يطلع خدش الدرس كويس. أول مرة لي عشان كده النهارده أول مرة حصل. يا جماعه كده الميه هي النقطه الميه عباره عن ايه؟ اللي هي بتتكون نتيجه عمليه التسخين. قطره ماء او قطره ماء بلاش نقطه. وتكسير
الريح من الضغط المنخفض الى الضغط المرتفع وعندما يزيد وزن يحدث استسقاء. اللي احنا خدناه النهارده اللي هو اسمه الدوره النهائيه، اللي هو بيتكون من قانون انا مسميه 4 كده: تسخين، تبخر، تكثيف، تساقط. تسخين، تبخر، تكثيف، تساقط. دي الدوره النهائيه. عشان كده الميه ثابته على كوكب الارض مش بتتغير. عشان بسبب جميل الله ينور. ايوه